السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم محمد فضل، وأهلا وسهلا بيكم، ويا رب تكونوا اتفرجتوا على البث المباشر ده. في البداية كده هنصلي على رسول الله كلنا ونقول اللهم صل وسلم وبارك على محمد. كل سنة وانتم طيبين. نتكلم كده كلمتين مع بعضينا، ولا ما عرفتش أعمل البث الأولاني عشان الموبايل فصل والتغطية كانت مش كويسة. هتشتري مكنة حلوة صوف بعيد عن الشغل من عندي أو من عند غيري. أنا هقول لك الآلية اللي أنا بشتغل بيها أو النظام اللي أنا بشتغل بيه. في البداية اتفرج على الشكل الخارجي اللي هو بيكون كده، طبعا الاختلاف في اللون ده ما بيفرقش معاك طبعا. دي أول حاجة. نتكلم على الشكل الداخلي. اتفرج على الشكل الداخلي اللي هو يكون كده، سواء المحرك ده الصيني والمكونات الداخلية بتاعتنا هي ظاهرة كده، عشان الفيديو الأولاني ما كانش ظاهر كده. واتفرج تالت حاجة على البث المباشر. يبقى انت كده اول حاجة اتفرج على الشكل الخارجي والمكونات، الشكل الخارجي والمكونات الداخلية، سواء محرك صيني او محرك ايطالي. واللهم صل على محمد. وهتتفرج على البث المباشر بتاعها. عارف الشغل بتاع اخوك محمد؟ اهلا وسهلا بيك. ندخل على النقطة اللي بعديها. اول حاجه هتشوف انت محتاج محرك صيني او ايطالي. ونقطه ثانيه في المرحله الاولى، هنسمي دي المرحله الاولى. شوف راي الناس في الشغل بتاعنا. هتلاقي من طبرق ومن بنغازي ومن طرابلس ومن البيضه ومن المرج، واللهم صل على محمد، من سرت، من درنا، من الكفره. كل الاماكن الحمد لله، كل واحد باسمه عنوانه ورقم تليفونه ورايه في الشغل بتاعنا. هتمسك تليفونك وتقول السلام عليكم، رايكم في الشغل بتاع محمد فضل. ندخل ثاني مرحله. خلاص يا محمد، انا عجبني الشغل وعاوز احجز من عندك مكنه. هقول لك يا صاحبي صلى على النبي، تقول عليه السلام، هتشتغل عود ولا تشتغل اكياس؟ هتقول لي هتفرق، اقول لك هتفرق. هتقول لي بتفرق في ايه؟ اقول لك لو انت هتشتغل على عود، محرك صيني هينفع معاك، عندك نوعين صيني هيشتغلوا معاك كويس. لو انت هتعمل اكياس وشكاير هتاخد ايطالي. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. ديت نقطه. بعد ما قلت لي خلاص انا هاخد ايطالي او هاخد صيني، انا بقى ساعات بتمم شغلك ببعت لك صور ليه، ببعت لك فيديو ليه، بعمل لك بث مباشر على الواتساب. بتقارن الشغل اللي هو وصل لك الاولاني مع الشغل اللي هو خلاص، اللي هو يعتبر انه جهز لك. خلصنا كده، توكلنا على الله، خلصنا ثاني مرحله. ثالث مرحله اللي هي المهمه، ربنا كرمك واستمتع بشكل الشحن. سواء انت هتشتغل عود، سواء انت هتشتغل اكياس، انت بتكلمني فبشرح لك نظام العود، نظام الاكياس، هتعمل الصبغه ازاي، هنستخلص الصبغه ازاي. ولو قدر الله، وتالت حاجه ديت في المرحله ديت، خدمه ما بعد البيع، الصيانه. دي اهم حاجه، الصيانه. انا الحمد لله بفضل الله يعني ما فيش حاجه اسمها تقول لي مكنه ما فيهاش اعطال. اللي يقول لك كده يبقى انسان بيضحك عليك، بيكذب على نفسه قبل ما بيكذب عليك. قدر الله ان حصل اي عطل معاك، بترن عليا، السلام عليكم يا محمد. عليكم السلام، الامر حصل 1 2 3. بقول لك اعمل 1 2 3 وببعت لك الفيديو بتاعك. انا بكون معاك خطوه خطوه، ثانيه بثانيه، لحظه بلحظه. قدر الله حصل اي حاجه بترن عليا، السلام عليكم، باجي عليكم السلام، حصل معايا 1 2 3 يا محمد، اعمل 1 2 3. سواء ما بتفرقش معاك. اما اي حد يقول لك لا ده مكنتي ما فيهاش اعطال، ده مكنتي ما بتعطلش، ده مكنتي، فهو بيكذب عليك. نتكلم صح، والحمد لله كانت غير متوفره وكل حاجه. واي استفسار اتفضلوا بيه. وبالنسبه للسؤال اللي الناس اغلبيتها بتساله، الفرق بين الطاره او 2 طاره، دي 2 طاره، دي 2 طاره اهي، دي بتشيل كيلو سكر. في واحد يجي يسالني يقول لي طب يا محمد ده واحد قال لي 2 سخان، هقول له لا، ما فيش حاجه اسمها 2 سخان عشان ما نكذبش على بعضينا. ليه يا محمد؟ لان هنا السخان، السكر هنا اول ما بينقص عن الطاره الاولانيه السخان بيتحرق. فهي مش 2 سخان، هي سخان واحد بس 2 طاره. مهمه الطاره الثانيه تكون خزان سكر وبس. ورب اكون افدتكم. واي استفسار اتفضلوا بيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ورمضان كريم.